بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم غنبداو بالدرس تاع l'analyse keynésienne. قلنا ديك المرة بان ال question الوحيدة اللي كيدوروا عليها الدرس كامل هي لا بدلنا la variation ديال la masse monétaire واش غنطيحو من ال chômage par exemple. قلنا كاينين trois courants: courant classique و courant keynésien و courant monétariste. Courant classique كيقول لنا لا، ما يمكنش، وقلنا علاش. Courant keynésien كيقول لنا oui, on peut، وغنشوفوا علاش. و courant monétariste جمع لينا ما بين الكلاسيك وما بين ال keynésien وقال لك في à court terme on peut، في à long terme on peut pas. Les classiques يقول لك بان la monnaie est neutre. علاش؟ حيت الا بدلنا من la masse monétaire ما كتاثرش لينا في ال chômage، يعني ال chômage كيبقى هو هو، ولا par exemple ولا la production ولا شحال من حاجة اخرى، يعني ان la sphère monétaire ما كتاثرش لينا في la sphère réelle. Les keynésiens كيقولك لا، كيقولك بان la monnaie est active، زعما فعاله، يعني ان الا بدلتي من la masse monétaire تقدر تهود لك من ال chômage. و les monétaristes كيقولك بان la monnaie est nocive، ضاره، يعني ان يعني تا كتبدا دير، يعني تا شنو نقول، يعني تا فاش كنفاريو la masse monétaire كدير التاثيرات ديالها الايجابيه، يعني بحال شي واحد مريض عطيتيه الدواء، يعني كيبقى يتحسن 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 يتحسن، حتى واحد اللحظة كتقول صافي راه السيد غيتعافى، كيوصل لهداك ال point كيبدا تاني يرجع يمرض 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 يمرض، كيرجع l'état initial ديالو. يعني في à court terme ال monétariste كيقول لك à court terme بحال هذاك المريض اللي كتعطيه الدواء وكيبقى يتشافى يتشافى يتشافى، هذا في à court terme. من بعد في à long terme كيرجع كيمرض. Donc حنا اليوم غنشوفو les keynésiens. اول حاجة غنشوفوها في هذا الدرس هي la demande de monnaie، وكيفاش قال لك كينز الا فارينا من la masse monétaire غنهودو من ال chômage. Donc حنا اللي في les classiques قلنا الناس علاش كيطلبوا الفلوس؟ على deux motifs بالنسبة les classiques: transactionnel و précaution. كينز خاد هاد جوج وزاد عليهم motif de spéculation. كيفاش motif de spéculation؟ يعني انك كتمشي كتشري واحد الاكسيون، هذيك الاكسيون دابا la demande de monnaie كاملة بالنسبة لكينز هي شنو؟ هي la demande ديال transaction، بالنسبة لل transaction لي en fonction de revenu plus motif ديال précaution لي en fonction de revenu و motif de spéculation en fonction de taux d'intérêt. هاد جوج، يعني كل ما تزاد عندك ال revenu تاعك كل ما النسبة تاع التخزين تاعك كتطلع بالنسبة لهاد ال motif ديال ال transaction. يعني كنتي كتشد 10,000 درهم وليتي كتشد 20,000 درهم، يعني ان حتى التخزين ديالك تاع المال بالنسبة لل transaction، يعني باش تشري شي حاجة وتبادل، تبيع وتشري، يعني كيكثر، وتا باش كتخبي دوير الزمان كيكبر. يعني كل ما طلع ال revenu كل ما هذا طلع، هاد la fonction هي كتطلع معاه. هنايا العكس، كيفاش؟ بالنسبة لل motif de spéculation، يعني شريتي واحد الاكسيون كدير 100 درهم، taux d'intérêt كيجيب لك taux d'intérêt 10%، يعني كيجيب لك 10 دراهم périodiquement. طلع le taux d'intérêt في le marché financier، يعني في le marché financier taux d'intérêt ولا كيدير 12%، وانت بغيتي تبيع، يعني حنا كندويو la demande de monnaie، يعني انت هذا راه اكسيون خاصك تبيعو باش ترجعو فلوس. حنا كندويو على دابا هادوك كندويو كلهم على فلوس، هادي فلوس وهادي فلوس وهادي فلوس، يعني انت عندك دابا اكسيون ما عندكش فلوس، donc خاصك تبيعها باش ترجع الفلوس. كاينين جوج حالات: يا le taux d'intérêt غيطلع، يا le taux d'intérêt هاود. دابا النسبة اللي غتشدها من فلوس على حساب le taux d'intérêt. دابا انت عندك اكسيون كدير 100 درهم، donc خاصك هادي تبيعها، دير ليها la vente باش تردها حب، باش تردها نقود، باش تردها نقود، ياك؟ donc دابا عندك جوج حالات: يا le taux d'intérêt في le marché financier غيطلع يا غيهود. الا طلع وبغيتي تبيعو، يعني غتبيعو لشي واحد. دابا le taux d'intérêt في ال marché bancaire financier هو 12%، يعني كلشي خاصك تبيعو ب 12%. وانت شحال كيجيب لك هذاك؟ شحال كيجيب لك هاد l'action؟ كتجيب لك 10 دراهم، 10 دراهم. يعني انك الا بغيتي تبيعو، غيجي واحد خونا غيقول لك راه هذيك l'action خاصها تجيب ليا 12% في هذا الوقت، 12%، وانت كتجيب لك 10 دراهم. يعني بشحال خاصك تبيعها ليه؟ غتشد 10 درهم، عندك هنا x، هنا هو ال montant بشحال غتبيع. ودابا في ال marché financier كيدير 12%، 12% taux d'intérêt، وديك l'action عندك كتجيب 10 دراهم. يعني بغيتي تعرف ال montant بشحال غتبيع، هي x كتساوي 10 على 12%، مشاردو 83. يعني غتبيعها لي ب 83 درهم. هاد l'action اللي تشريتها ب 100 درهم وكتربح عليها 10 دراهم، الا بغيتي تبيعها تردها حب، اللي حنا داوين عليها motif de spéculation. motif de spéculation خاصك غتخسر الى le taux d'intérêt طلع في le marché financier، يعني غتولي بيع ليه هاد l'action ب 83 درهم. donc الى طلع le taux d'intérêt، كيفاش كدير ال motif de spéculation؟ كيفاش؟ شحال الفلوس اللي كتشد؟ كتشدهم مهودين. ولا هود le taux d'intérêt في ال marché bancaire وبغيتي تبيعو، يعني غيجي عندك شي واحد غتبغي تبيع عليه، غتقول لي راه le taux في ال marché financier دابا داير 8%، وانا عندي هذيك l'action كتجيب لي 10 دراهم، يعني بشحال غنبيعها ليه؟ عندك هنا le montant fois 8% كتساوي 10 دراهم. يعني هاد le montant بشحال غتبيعها ليه؟ هي ب10 على 8%، نفشاردو 120. يعني انك غتبيعها ليه ب120 درهم هذيك l'action اللي شريتي انت النهار الاول ب100 درهم. يعني ان لا طلع le taux d'intérêt راك انت خاسر. هذيك ال motif، الفلوس اللي كتشدهم من هذيك l'action كيكونوا مهودين. ولا le taux d'intérêt هود، ال motif de spéculation، العاقه اللي كتشدها من هذيك l'action اللي عندك كتطلع. يعني دابا la demande de monnaie بالنسبه لكينز en fonction de revenu، يعني كل ما طلع ال revenu، كل ما طلع ال revenu هادو كيطلعوا معاه. كل ما شديتي بزاف تاع الفلوس، كل ما التخزين ديالك بالنسبة لدويره الزمان كيطلع، والتخزين ديالك بانك باش تمشي تشري شي حوايج، فهمتي، باش تمشي دير des transactions كيطلع. يعني هادو en fonction croissante مع les fonctions ال revenu، le motif de transaction، le motif de précaution est en fonction de croissance avec le revenu. كل ما طلع ال revenu كل ما كيطلع التخزين. ولكن motif de spéculation en fonction de taux d'intérêt، يعني عندك انت واحد l'action وبغيتي تردها فلوس، حيت هنا كندويو على la liquidité في هاد la demande de monnaie. ديما la demande de monnaie كندويو على la liquidité. donc باش ترجعها فلوس خاصك تبيع، وباش تبيع كاينين جوج حالات: يا le taux d'intérêt كيكون طالع يا كيكون هاود. الا كان le taux d'intérêt طالع راه غتبيعها بقل، غتبيعها بحال هنايا قلنا le taux d'intérêt 12%، يعني انك غتبيعها لي ب 83 درهم. اما الا كان le taux d'intérêt مهود، يعني غتبيعها لي بشحال؟ ب 120 درهم. هذا راه مثال ماشي calculيناه. Donc j'espère تكونوا فهمتوا هاد la demande de monnaie. Donc ندوزو لحاجة اخرى. بالنسبة لكينز سيدي، كيقول لك بان شنو هو اللي كيحدد le taux d'intérêt في le marché bancaire، يعني اللي كتحدو la banque. هنا عندنا la demande de monnaie وهنا عندنا le taux d'intérêt. عندنا la demande de monnaie en fonction de R، هادي هي la demande de monnaie، هادي هي هاد ال fonction، هادي هي هاد ال fonction. دابا حنا la demande de monnaie عندنا تما en fonction de quoi؟ Du revenu و taux d'intérêt. ها هو ال revenu و taux d'intérêt. حنا دابا هنا درناه غير ب le taux d'intérêt، يعني حنا درنا en fonction de، يعني ان en fonction de R، en fonction de revenu هملنا هاد ال partie. يعني حنا خدامين غير ب taux d'intérêt، يعني ان la demande de monnaie في هاد اللحظه en fonction ديال le taux d'intérêt. وحنا اش قلنا؟ كل ما le taux d'intérêt طلع، كل ما انت واش الفلوس اللي كتاخذ على فاش كتبيع les actions كطلع ولا كتهود؟ كتهود. يعني كل ما طلع le taux d'intérêt، الفلوس اللي كتاخذ عليهم مهودين، وكل ما هود le taux d'intérêt، الفلوس اللي كتشد عليهم كبار. هي هادي. وندوزو دابا هادي la demande de monnaie، غير هادي رسمناها. وعندنا l'offre de monnaie، عندنا l'offre de monnaie نفشاردو هنايا بواحد القيمه، نفشاردو شي قيمه. شنو؟ علاش l'offre de monnaie؟ في l'épisode اللي قبل وفي هاد l'épisode خاصنا نقولوا بان l'offre de monnaie est exogène. شنو exogène؟ exogène يعني ان la banque centrale هي اللي كتحدد لينا la demande de monnaie، هي اللي كتحدد لينا l'offre de monnaie. هاد la banque centrale سيدي بحال كتقول شي واحد، بحال شي واحد معكس اللي في راسو كيديرو. هي هادي la banque centrale بغات دير 10 الملايين، يعني ت libérer 10 الملايين، تحرر 10 الملايين، ت circuler، غدير 10 الملايين. بحال شي مسطي، بغات تهود بحال 5 الملايين تهود، بغات تطلع la masse monétaire تطلعها، بغات تهود la masse monétaire تهودها، بغات اي حاجه في la masse monétaire كتقدر ديرها. يعني ان la banque centrale ما عندها حتى شي دور مع le taux d'intérêt، يعني ان le taux d'intérêt هود ولا طلع، راه كدير هي هذاك الشيء اللي بغات. هذاك الشيء علاش مديرها. كون كان كيتاثر l'offre de monnaie كتاثر، غتلقاها مديره بحال ما هكا، fonction croissante. donc هادي علاش. و تا في les classiques يقولك بان l'offre de monnaie est exogène، يعني ان la banque centrale هي اللي كتحكم لينا في la masse monétaire اللي عندنا في البلاد. بغات تطلع منا كتطلع، بغات تهود منا كتهود، وهي اللي كتشوف، هي بحال المراقب كتشوف الكوش l'inflation. هي راه كتلوح كت libérer la masse monétaire، ولكن ديما عينيها على l'inflation. الا فات واحد ال pourcentage راه غيولي عندنا، الا فات لينا واحد la masse monétaire، الا فات واحد، كيقول لك l'inflation بحال l'alcooliste، يعني ان ديك l'alcooliste الا فات واحد la dose تاع الشريب راه كيسكر. بحال ما هكاك l'inflation، خاص هذيك la masse monétaire ما تفوتش لك هذاك الحد، عندك واحد l'intervalle ما خاصكش تفوت. هي la banque centrale ديما كتبقى ت libérer في الفلوس ولا كتنقص من الفلوس، وعينيها على ديك l'intervalle باش ما يكونش عندنا une inflation ولا une déflation. donc هنايا le taux d'intérêt في le marché bancaire هو هذا. هذه بالنسبه لكينز، كيقول لك بان شكون اللي كيحدد لينا le taux d'intérêt؟ هو التقاء ديال l'offre de monnaie و demande de monnaie. حنا دابا هنا هذه notion مهمه. الى l'offre، la banque centrale بغات تطلع من la masse monétaire، يعني ان la masse monétaire غتولي هنا، يعني انها نفترضوا هاد le taux، الا بغيتي تمشي تسلف من عند la banque هي 6%، ياك؟ هذا le taux ديال الا بغيتي تمشي تسلف من عند la banque. دابا la banque centrale طلعت لك من la masse monétaire، نفترضوا هنايا شحال كان كيت circuler؟ نفترضوا 3 المليون تاع الدرهم اللي كان 3 المليون، هنايا زادت ولات 4 المليون تاع الدرهم اللي كدور كت circuler، يعني انها تزادت بمليون. وحنا قلنا شنو هو اللي كيحدد le taux d'intérêt في ال marché bancaire بالنسبه la banque؟ هو هاد الالتقاء l'offre de monnaie مع la demande de monnaie، يعني ان ال taux جديد اللي غيولي هو هذا. غيولي الا بغيتي تمشي تسلف خاصك 3%. يعني هادي notion مهمة، يعني ان كل ما طلع l'offre de monnaie، كل ما تزادوا الفلوس، كل ما النسبة باش كتسلف انت كتقل، وكل ما l'offre de monnaie هودات، بشحال كتسلف؟ كتسلف بثمن طالع، taux d'intérêt. ودابا تابعوا معايا حيت دابا عاد غتبدا، عاد غيبدا، غتبدا l'action. دابا غنشوفو مسيو كينز كيفاش قال لهم غنحيدو ال chômage. Donc normalement عندنا واحد الشكل مدير بحال ما هكا، واحد les deux graphes. هنايا عندنا ال graphe الاول، ولكن ال graphe الاول مرتبط بال graphe الثاني. Donc عندنا ال graphe الاول عندنا en fonction عدد الخدامه، ياك؟ عدد الخدامة و la quantité produite. وهنا عندنا عدد الخدامة وال salaire. علما ان ال graphe الاول متعلق بال graphe الثاني. Donc اش كيقول لك كينز؟ كيقول لك حنا اش قلنا حنا؟ هو السؤال اللي طرحنا على كينز: اسيدي كينز، واش الا غيرنا من la masse monétaire، plutôt الا طلعنا من la masse monétaire، واش غنقصوا ال chômage؟ كيقول لك اه غنقدروا. كيفاش؟ كيقول لك غنطلعوا اول حاجة من la masse monétaire. فاش كنطلعوا من la masse monétaire، دابا la masse monétaire كانت عندنا هنا، فاش كنطلعوا من la masse monétaire اش كيوقع لينا؟ Le taux d'intérêt كيهود، يعني ان فاش غتمشي تسلف من عند la banque غتلقى taux مهاود، يعني ان le taux d'intérêt باش غتمشي تسلف مهود. نفترضوا le taux d'intérêt كان ب6%، الا بغيتي تمشي تسلف مشيتي لقيتيه ب1%، اش يوقع في هاد 1%؟ الناس راه عارفين اصلا ال taux باش تسلف هو 6%، ودابا le taux باش تسلف هو 1%، يعني ان كاع الناس غيمشيو يتكفحوا عند la banque باش يمشيو ياخذوا كريديات. يعني اش غيوقع؟ ان الناس بزاف غيمشيو ياخذوا الكريديات. لاش؟ باش يديروا des investissements، يعني ان les investissements غيطلعوا، حتى la consommation bien. يعني les investissements، يعني الناس كيمشيو يتسلفوا باش يديروا مقاولات تاعهم، باش يخدموا. Donc نتايا بادي l'investissement تاعك، اش خاصك؟ خاصك des machines، خاصك يا يد العاملة يا des machines باش تخدم في اي investissement. ولكن كينز هو ديما كيخدم في à court terme. À court terme، هذه اهم notion عند كينز، ديما ال court terme. Donc à court terme ما نقدروش نطلعو من K. Donc قلنا à court terme ما يمكنش تزيد من ال facteur K، يعني les machines. هاد الشيء قرينا في ال microéconomie. يعني اش تقدر تزيد؟ يعني في à court terme ما تقدرش تشري des machines. هادي اش تقدر تزيد؟ تزيدها من العمال. يعني درتي investissement، خاص une production، شكون اللي غي produit لك؟ العمال. Donc انت عندنا في هاد ال graphe، هاد ال graphe تاع العمال اللي غتزيد، وهاد ال graphe وهاد l'axe تاع la quantité produite، يعني شحال كيصيبوا لك. يعني انت غتخدم، غتبقى تخدم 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 تاع البشر، تخدم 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 حتى لهاد le point. مورا هاد le point غتلاحظ بان ال production هودات هودات هودات. علاش؟ Donc انت لاش تبقى تخدم؟ غتخدم حتى لهاد العدد، غتخدم حتى لهاد العدد، نشارطو 1000 واحد. هنايا في هاد ال partie اش كتسمى؟ كتسمى recette marginale كبر من ال coût marginal. يعني هنايا هداك الشيء اللي كتربح من هداك العامل اللي زدتيه كثر من هداك الشيء اللي كتخسر عليه. يعني بحال انت مخدمو كتربح منه 2000 درهم وكتخلصو ب1000 درهم، يعني راك رابح منه 1000 درهم. هنايا فين غتوقف؟ غتوقف في هاد ال point. هاد ال point هي ال recette marginale كتساوي ال coût marginal، يعني recette marginale كتساوي coût marginal، يعني داكشي اللي كتخسر عليه هو اللي كتربح منه. بحال كيدخل لك هذاك العامل كيخدم، كتدخل منه 1000 درهم وكتخلصو ب1000 درهم، يعني ما رابح منه ما خاسر منه. غادي نفترضو نزيدو عامل واحد، يعني العامل 1001. العامل 1001، فاش غتزيد العامل 1001 اش يوقع؟ ال production غتنقص. واش انت عندك الرباح؟ تزيد شي واحد غيخرج لك على الخدمه؟ لا. واخ غتزيد العامل رقم 2، 1002، اش غيوقع؟ غتزيد تهود ال production، غتزيد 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 تزيد ال production. يعني الا كنتي هنا مخدم 1100 واحد، 1100، راه ال production بحال الا كنتي مخدم غير 800، بحال نفترضو ب 800 كنتي كتصايب 800 pièce، تا ب 1100 غتصايب 800 pièce. donc هذيك الزيادة اللي هذيك 100 واحد غير خارجه على بحال هكاك. في الحفاظه فاش غادي كتبغي تراجع الحفاظه، كتبغي ثلاثة الناس au maximum، كيتزاد الرابع اش كيوقع؟ كيوليو جوج كيدويو مع جوج، كتنقص الحفاظه. يعني كنتو كتحافظوا مزيان، غتنقص الحفاظه. غيتزيد الخامس، اش يوقع؟ غتنقص زيد، غيولي شي يضحك في شي. السادس زيد كشر، السابع، الثامن، التاسع، صافي ما كتبقاش القراية ديك الساعه. يعني فاش خاصك تحبس ال production كت maximiser في ثلاثة الناس. يعني une fois كتزيد العدد الثالث، كتزيد الرابع، صافي كتبدا تخرج على الخدمه، كتبدا تنقص، كتبدا تنقص، كتبدا تنقص. يعني هنايا هاد ال graphe شنو هو؟ هنا التقاء l'offre demande. فين كان؟ كان هنايا. يعني نفترضو هنايا شحال من واحد كان خدام؟ نفترضو كانت خدامة 1000 واحد اللي كانت خدامة، كانت produit لك 800 حبة، كانت كت produit لك 800 حبة. دابا انت شتي علاش غتزيد الناس حتى 1000 واحد. يعني ال production فين كتكمل؟ اكثر production تقدر توصل لها هي هنايا، اكثر production تقدر توصل لها، حيت من بعد هاد le point de tangente غيبدا تهود ال production، غيبدا تهود. يعني شنو هو العدد الاضافي تاع بنادم اللي غتزيد؟ غدير واحد هنايا، واحد اسقاط، طق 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 طق، وغترسم la courbe ديال la demande. يعني الناس اللي غيخدموا جداد هما شحال؟ نفترضوا هنا 2000 في هاد le point. يعني شحال من واحد غيخدم؟ غتخدم 1000 واحد زايده. ولكن من بعد هاد 2000 واحد، واش انت ك entrepreneur واش غتبغي تزيد بنادم اللي غيخرج لك على ال production؟ لا. يعني اي واحد هنايا في هاد ال partie recette marginale صغر من ال coût marginal، يعني داكشي اللي غتدخل منه صغر من بزاف من داكشي اللي غتخلصو، صغر من داكشي اللي كتخلص. بحال كنتي كتدخل منه 1000 درهم وكتخلص عليه 2000 درهم، فهمتي؟ يعني mauvaise affaire. يعني ان هادو اللي هنايا ما غتخدمهمش. يعني ان هادشي اللي بقى هنا كيتسمى chômage involontaire. يعني شنو؟ الناس راه كاين الناس باغا تخدم، ولكن حتى واحد ما باغي يخدمها. اش كيقول لك l'entrepreneur ك entrepreneur rationnel؟ اش كيقول لك؟ انا غنزيد واحد غيخرج ليا على الخدمه، انا غنزيد 100 كاع، نزيد واخا غنزيد 100، ولكن la production ديالي راه غتهود. بحال انا الا كنت مخدم هنا 1100، راه بحال مخدمه 800 واحد. يعني ان ال production راه donc mauvaise affaire نزيدو. يعني ان هادو من هاد 2000 هادو ما غيخدموش، حتى واحد ما غيخدمهم، حيت كيخرجوا على الخدمه. donc ها هو بين لكم بهاد ال graphe بان ال chômage طيحناه، une baisse du chômage. هكا كينز كيفاش ورا بان ال chômage نقدروا نطيحوه اعتمادا على la masse monétaire à court terme. نتمنى نكون شرحت لكم مزيان. تابوناو وديروا j'aime، وان شاء الله ندوزو الحلقة الثالثة تاع les monétaristes. اللي ما فهم شي حاجة يبوستي، راه نعاونوه، وشكرا. Yeah.